الناصريه هم يكتبون الكلمات مالتهم. اكو اشياء لا، مميزه. الناصريه اخدمك. بها كلمات مميزه. اي، مو احنا اول حضارة بالعالم، احنا اول حضارة بالعالم الناصريه. اور والزقوره. زين، الناصريه مدينة الثقافه. هو العراق كله ثقافه، بس انا احكي لك عن الناصريه. انا ترى ربيت بالناصريه وربيت بالعماره وربيت بالبصرة وربيت بالسماوه وربيت بكربلاء وبالنجف، كلهم اصدقائي واهلي. انا ساكن كربلاء، الحمد لله والشكر. ما عايش ببغداد؟ لا، عايش ببغداد، عمري كله قضى ببغداد، بس اروح واجي. زين. بس الناصريه، اسالي، هي ام الملحنين، هي ام الطرب، هي ام الشعر. اول ابوذيه من سوق الشيوخ حسين العبادي. زين، ابو معيشي، فلان فلان، تجي الشطره، ابراهيم ال طلب، هاشم فليح، انساهم هسه ما اقدر اعدهم، اذا اعدهم بعد يومين انا ما اخلص العد. اكيد، كلش هواي. وكلهم عاصرتهم اكثرهم عاصرتهم وشفتهم. هي ام الشعر. هسه انا واحد يحكي لي ابوذيه، اقول له هذا للشطره، يحكي ابوذيه هذا لسوق الشيوخ، يحكي ابوذيه هذا للحي مثلا، ابوذيه هذا للفهود، دول الشبايش والفهود هسه ارقى الهوسات عندهم وارقى الشعر. زين ولا؟ كلهم. فهي مدينة الشعر الناصريه، مدينة الثقافة الناصريه، مو انا اللي اقول، انا ما لي علاقة.